يسر غيب بس دقيقة. شو صاير للعالم؟ اليوم عيد اليوم. الو، كيفك حمودة؟ ايه الامور كلها جاهزة؟ نأدي شي سوبر. ايه وطلع اهم شي امك ما تعرف شي طاول، ها؟ بدي تكون مفاجأة حلوة، فهمان علي؟ تمام، ناقصك كل شي؟ تمام، okay. ايه تمام، انا هلا جاي على الطريق ما بتأخر. سلام، bye. ابو يوسف. دقيقة بسألك سؤال. بتعرف اليوم انه عيد الام وبدنا نحضر مفاجأة لأمي. أنا حبيت إنه آخذ رأيك مشان تطلع كثير حلوة، عندك فكرة عن هالشيء؟ آه يا يوسف يا ريت بعرف. يلا عمورة سلام، بدك شيء؟ سلام. وين انت؟ ايه هنيا. يا حنينة وكل كتيبة، يا ربي خليك يا أمي، يا ربي خليكي يا أمي، يا ست الحبايب، يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. كيفك ماما؟ لا تواخذيني، لا تزعلي مني تأخرت عليكي، بس مو بإيدي، كنت عم دور لك على هدية بتحس بقلبي كتير. إن شاء الله بتعجبك، ولا معنى كتير بيأثر فيني. وأنا وراجع شفت رفقاتي كتير مبسوطين وفرحانين بعيد الأم، فقلت لازم أنا أرجع كمان على البيت وأفرح وأقول لك كل عام وانتي. ايه جبت لك هدول حلقات، شوفي شوفي، حتى تأخرت عليكي لأنه كنت عم دور لك على نفس الحلقات يلي بعتيلي إياهم. شوفي ما أحلاهم، شوفي. ايه شوفي، تذكرتي هدول الحلقات يلي جاب لك إياهم جدو الله يرحمه، وكانوا غاليين عليكي كتير وشلتيهم ورحتي لتبيعي لي إياهم. قلت لك لا يا ماما ما بدي، قلتي لي معلش يا ابني، أنا هديتي وأغلى شي عندي هو أنت، بدي أشوفك شب وزلمة ترفع راسي. رحتي، أنا ما حسنت أعمل شي، رحتي بعتيلي إياهم مشان أحسن كمل دراستي وأنجح بحياتي. كنت بعيد الأم أنا وصغير صمد خرجيتي لحتى أحسن جيب لك هدية وفرح قلبك فيها. كانت هديتي يعني ما كتير يعني تكون تقيلة، تقولي لي ايه يا ابني ما احلاها الهدية، وتفرحي كتير وتنبسطي وتقولي لي انت هديتي وانت سندي وقلبي، وانا مناي بس شوفك شب ارفع راسي فيه. وبعد ما صرت شب واعتمد على حالي صرت جيب كل سنة عيد أم هدية. حتى ثواني ثواني، هاي ب 2012 تذكرتيها؟ هاي جبت لك اياها ب 2012، هاي ب 2013، وهي ب 2014، هاي الساعة. شفتيها بتعرفيها. وهي ب 2015، وهي ب 2016، وهي ب 2017، وهي ب 2018. والحلقات آخر شي رح حسن جبلك إياهم ب 2019. بس شو نفع كل هالهدايا بعد ما حرموني منك؟ وحتى حرموني من إني زور قبرك. يا الله مشتاق كتير يا ماما. يا أم الوفاء يا طيف من الجنة، يا خيمة من حب ووفاء. مين؟ يلا جاي. يا عبود. يا صاحبي كيفك؟ تفضل تفضل. الله يجزيك الله. يا عبود. كيفك روحي؟ الحمد لله. كيفك انت؟ الحمد لله والله تمام مصطفى. شو اخبارك؟ الحمد لله ماشي الحال. شو عمور؟ حاسك مو على بعضك. شو اليوم عيد الأم؟ لا تذكرني يستر ربك. اليوم عيدت لأمي على الموبايل، صار هي تالت سنة. لأيمتى بدي تم هيك أنا؟ تعبت يا زلمة والله تعبت. بدي تم عيد على الموبايل. أنا اشتقت لأيام أحضنها، جيب لها الهدية تنبسط فيها، أرجيني البسمة على وشها. وقت عيطت على الموبايل ضحكت، بس حسيتها مو من قلبها. لا يا عبود إن شاء الله الحمد لله أمك لسه عايشة وعم تسمع صوتها. الحمد لله. إن شاء الله بترجع بتشوفها. إن شاء الله إن شاء الله، بس إمتى اليوم؟ الله أعلم. الله يلعن أبو الغربة يا زلمة، شو مساوئ. طلعنا من سوريا عساس ننبسط، طلع وجع الغربة، ما في أبشع منه، ما في أحلى من بلدنا حضن أمنا. أنت بكرة بترجع لعند أمك، أنا ما بدي أرجع. الله يرحمها لأمك، رجعنا صباح الجنة. ما أمي أمك يا غالي. لك شو؟ الله يخليك يا غالي. لمين هالهدية؟ لأمي. ما فهمت كيف يعني لأمك؟ شو يعني زلمة ميتة ما بصير يجيب هدية؟ أنا من 2012 لحد هاي السنة كل سنة عيد أمي بجيب هدية وبقعد قدام هاي الصورة، شفتها؟ هاي أمي. الله يرحمه. برجي الهدية. هاي السنة جبت لها الحلقات يلي بعت لي اياهم مشان احسن كلمة دراستي. شوفوا ليك لسه ما شلتهم. خلص أمي أمك يا روحي. الله يخلي لك اياها ويحمي لك اياها. انا بعرفك قوي، لا تخيب لي نظرتي فيك. ما بحسن بعيد الأم، ما بحسن، راسي كتير بيوجعني، خلص ما عاد بحسن. عمور. بس ما شد حالك يا قلبي، انت زلمة، ما بصير هيك. ما في دنيا قدام الأم. خلص يا عمي. من بعد الأم حسين وطن، أنا ما ضل ولد قدام هاي الصورة. هاي الصورة أنا ولد قدامها صغير، طفل صغير بيبكي. ما بحسن قاوم حالي، ما بحسن. خلص خلص. بجيب هدية بتضحك على حالي. أمي عم تسمعني؟ أمي عم تسمعيني؟ عم تحسي فيني ماما؟ أنا. أنا صرت شب، صرت جيب لك هدية، مش حتى جبت لك الحلقات هدول. يعني ما كنت أحسن جيب لك إياهم أنا وصغير وعودك عليهم. أصدقائي لهون بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله ينال إعجابكم. لا تنسونا بال like والاشتراك. بالنسبة للفيديو عبارة عن خيال، مواساة، لأن نحن الشباب يلي بعاد عن أمهاتهم، تمام؟ وكل سنة وكل عام وأنتم بألف ألف خير، أمهات سوريا وأمهات الوطن العربي يا رب. بالنسبة لنا نحن الشباب الحمد لله، يعني بشوف مصيبة غيره بتهون عليه مصيبته، مثل ما شفتوا بالفيديو لسه أمهاتنا بخير، وإن شاء الله في أمل إنه نرجع ونشوفهم ونلتقي فيهم إن شاء الله. بالنسبة للي أمه ميتة، الله يرحمها ويتقبلها إن شاء الله، وتكون بجنان الخلد، والله يصبر ولادها عفراء. وشباب نحن بغربة، ولا تنسوا لازم نكون ايد وحدة ونتآلف مع بعض بوقت صعب. وكل سنة وانت سالمة يا ست الكل، والله يديمك فوق راسنا انت وأبي. ولا تنسونا بالإعجاب والدعم، نحن فيكم وبنكبر. سلام، بفيديو جديد وحلقة.